عندي centre de coiffure حليته جديد، مازال ما يعرفونيش ال clientات، نحب نخدمه. من اسهل المشاريع اللي تنجم تسوق لهم وتجيب لهم clientات هما les centres de coiffure، خاصة في تونس، على خاطر يكفي انك تقدم لهم service adapté لل besoin تاع clientاتك، توصل خدمتك هذيك à travers les réseaux sociaux للناس اللي intéressés، ف automatiquement تلقى عندك base de clientèle في اقل من 3 شهور. donc انت اللي مطلوب منك هو انك الساعة تركز على serviceك في وسط ال centre، ومن بعد تتعدى لل social media باش توصل هيك ال valeur والقيمة نتاع ال service هذاك للعباد باش يعرفوا ان انت موجوده. donc هذا يتم à travers les stratégies de contenu اللي تكون adaptées لخدمة les salons de coiffure، مش باش نهبطوا كيما les blogueuses اللي قاعدين يخدموا في ال make-up وال fashion، فما خدمة adaptée. ومن بعد تتعدى l'étape، اذا كان c'est bon ركحت stratégie de contenu، تتعدى l'étape نتاع sponsoring اللي هما الاعلانات باش نجم توصل اكثر clientات. بالطبيعة في sponsoring لازم تعمل des offres spéciales، tout dépend بال analyse نتاع les concurrents اللي عملتهم، و tout dépend زاد ال marché شنو.